حيدر فؤاد. ها، يعني بعيد كلش على تيمور. اي، بعيد كلش. تمام. ليش اختاريت تيمور ومن اختاره لك؟ والله تيمور ب 2014 تقريبا 2015 كان اخوي بلعبه من الالعاب اسمه تيمور، فخمطته منه وهسه بدون شهره. لا جد؟ اي والله، الحمد لله. الحمد لله. إيه. مواليدك ايش قد؟ 2003. هاي صدمه. اي. بس انت كلش صغير. مو بالعمر. العمر كله يا رب. تدور ان شاء الله عليك. نشوفك باعلى المراتب. الله يسلمك. شنو تحصيلك الدراسي؟ ثاني متوسط طالع. ثاني متوسط وخلاص.